السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا كاملكم بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية يا ربي، ونتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف واحسن ما يرام. خوتي المشاهدين، خوتي العزاز، اليوم العيد هنا في فرنسا. نتمنىكم الاخوان الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال والصيام والقيام والصلاة يا ربي، وكنتمنى لكم تكونوا في احسن الظروف. اليوم الاخوان كنت غادي نشارك معكم الاجواء ديال العيد هنا في فرنسا، الصلاة ديال العيد، الفطور وداك الشيء راكم عارفين نتوما. ولكن وقعت لي واحد الشمس العشية هاد الصباح هذا. بعد ما دواج بدلت حوايجي وكلشي غادي نخرج باش نمشي نصليو العيد، هزيت ال portable ديالي ولقيت فيه 2%، يعني 2% اللي لقيت فيه ديال chargeur. نسيت الاخوان ما شارجيتوش من البارح بالليل، ولذلك ما صورت لكم صلاة العيد، ما صورت لكم والو. خليت طلع لي الدم، تنيرفيت، خليت ال portable في الدار، درتو يتشارجا صافي ومشيت للجامع وما صورت والو من داكشي ديال العيد. كما العادة بحال العام اللي فات صورت لكم المصلى فين صلينا العيد، وصورت لكم الفطور ديال العيد، وصورت لكم بزاف ديال الحوايج. ولكن هذا العام كما قلت لكم وقعت ليا الشمس العشية. الاخوان je pense المغرب معيدين غدا ان شاء الله، الله يتقبل منا ومنكم يا ربي، والله يسهل على كل واحد اللي في نيته شي حاجة، والله يشافي المرضى ديالنا، واللي مات الله يرحمه، واللي عنده شي هم الله يفرج عليه يا ربي. المهم يعني كما قلت لكم المغاربة حتى الغدا ان شاء الله غادي يعيدوا. كاين شحال من دولة حتى الغدا ان شاء الله غادي يعيدوا، ويعيدوا بالصحة والسلامة والهنا وراحة البال يا ربي. وهنا كنسالي الفيديو ديالنا. بغيت نقول لكم الاخوان خدام اليوم، يعني اليوم الجمعة خدام، ولكن الحمد لله يعني كنخدم في العشية الحمد لله. بعدا ملي صلينا صلاة العيد وفطرنا مع الحباب ومع الاصدقاء وداك الشيء. المهم هذا هو l'avantage الخدمة ديال العشية، يعني صلاة العيد بوحدها. mais في رمضان راكم شفتوا كلشي، يعني الفيديوهات اللي درت في رمضان راه الفطور في الطريق، الفطور في المكازا، الفطور هنا، الفطور هنا، ما عدا الحد كنفطر في الدار ولا كنفطر عند الاصدقاء ديالي. المهم الاخوان كنسالي الفيديو ديالنا هنايا. عيدكم مبارك سعيد، وبكل ما تمنيتوا الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. وما تنساوناش les likes، راه كتنساو الاخوان les likes. اللي تفرج ما يخسر حتى شي حاجة يدير زر الاعجاب. تحياتي لكم والسلام عليكم.